इस अनवरात की बारिश को मज़ीद बढ़ाने के लिए जामिया के उस्ताद हज़रत मौलाना कारी अब्दुल मसीह साहब से मुल्तमिस हूँ कि वो आए और तलावत कलाम पाक से हमारे दिलों को मुनव्वर करें। بسم الله الرحمن الرحيم يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيد وعدا علينا إنا
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا
فهل أنتم مسلمون؟ قل إنما فهل أنتم مسلمون؟ قل
بالحق وربنا
بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها
الله